أنا مبدئي عم دافع، مش دافع، عم بشر بالبطء. وأنت هذا مبدئي، أنت إنه تكون مش تكون، تقرر تكون. رح تضلك تضرب انت؟ روقي روقي. انت ما عم تسمعني، تسمع شيء انت. يا مبروك عملك شيرين مع انه في اطباء بالجيش، يعني ليه ما بفحصوا لك دينيك؟ ولك كيفك يا مهضومة؟ بعدك حلوة؟ لك قلت لك. ايه ايه كنت اضربك، بس والله كنت حبك، والله بعدني بحبك يا شيطانة يا تلبيس. خليتهم يدفنوني حدك بالمقبرة، ولا كل ليلة دق دق دق. شيرين قلت لك تسكتي. دانيا بنت اختي جوهرة الماضة بتوج وج لولية مهذبة عاقلة متعلمة، بتقرا وبتكتب بالفرنساوي، سنتين عند الراهبات، بتغني بترتل بتطرز وبتخيط بالفرنساوي. إذا ابنك بيحكي لغة الشياطين اليهود قولي له لميا بتحكي مثل ديغول. وكيف لكن؟ دخلك كيف هو سامي؟ عنده اللازم مبروكة؟ عنده اللازم؟ ولك كيف بتسألي هالسؤال؟ عنده اللازم ونص. سامي قوي، ابني سامي أقوى رجال. كان ب7 سنين لما نط على العزة من كتر ما خد كيف قايم معه. معمول تبعت الصور. صور الحمامة؟ يقطش لسانك تقوم قيامتي. صورة وجهه يا مخصوفة الداينة. لا شو؟ ما هو بيشبهني وبتعرفيني. ياي، هيدا اللي كنت خايفة منه. الله ينجينا من الكوارث. لقيتي بعدين شريط فيديو مفصل على السريع عن الصبي، والا جوزي العنزة بخاطرك يا مبروكة. وين رحتوا وتركتوني؟ خلاص وقف السيارة أنت كمان. لم يعد يصورك. خلاص وقف، حل عني، ما بدي أتزوج. بس مش حلوة، مش مزبوط، منك أحسن. ما بدي أروح لهونيك، ما بدي أروح على إسرائيل. مين سامي؟ خلاص وقفت الكاميرا، ما بدي أتزوج. سامي واحد حمار، حمار. تفضل. ايه ايه، عندنا عبور زواج. منيح منيح. يعطيك العافية. مشي الحال أمي، مضوة. شكرا. مشي مشي.